لو بتخسر ماتشات كتير في بيس موبايل ومش فاهم السبب، فغالبا المشكله مش في مهارتك ولا في لعبك، المشكله في تعليمات الفرديه. في الفيديو ده اسطوره هقول لك اسرار محدش بيستخدمها وبتفرق جامد في مستواك. يعني ايه تعليمات فرديه؟ ببساطه كده هي اوامر بتديها لكل لاعب في الملعب عشان يتحرك بطريقه معينه، وده اللي بيفرق بين لاعب عادي ولاعب محترف. اول حاجه عندنا التعليمات الدفاعيه، الديفنسيف. لو عندك ظهير وبتتعب من المرتدات خلي عليه ديفنسيف، كده مش هيطلع كتير لقدام وهيثبت معاك في الدفاع. الانكورنج دي مهمه جدا للاعب الارتكاز، بتخليه ثابت قدام الدفاع وما يسيبش مكانه، وده بيفضل انه يقفل العمق تماما. التايت ماركينج، لو قدامك لاعب خطير زي مهاجم سريع اعمل عليه تايت ماركينج، وكده هتضيق عليه المساحات جدا. نيجي بقى للتعليمات الهجوميه. الاتاكينج ممكن تستخدمها مع الظهير لو عايز ضغط هجومي جامد، لكن خد بالك هتسيب مساحات وراه. الكاونتر تارجت دي من اهم التعليمات في اللعبه حرفيا، بتخلي المهاجم يفضل قدامه مستني الهجمه المرتده، ودي ممتازه لو بتلعب كاونتر اتاك. اهم تركيبات احترافيه دلوقتي هقول لك تركيبات تخليك تكسب بسهوله. الدي ام اف يا صاحبي هتخليه انكورنج، يعني من الاخر هيكون دفاعك صلب. السي اف هتخليه كاونتر تارجت، يعني هتعمل مرتدات سريعه جدا. الار بي والال بي هتخليه ديفنسيف، وده هيخلي امان دفاعك عالي جدا. تعال بقى اقول لك على اخطاء لازم تبعد عنها. ما تديش اتاكينج لكل الفريق، لانك كده هتفضح وهتعري دفاعك. تاني حاجه ما تنساش الارتكاز، لازم تديله انكورنج، لانك لو سبته من غير انكورنج كده انت هتفتح في العمق. تالت حاجة ما تستخدمش التايت ماركينج غلط، ممكن تسحب لاعبك من مكانه بالغلط. وفي النهاية يا حبيب اخوك عايز اقولك لو طبقت الكلام ده مستواك هيتغير 180 درجة. ولو عايز شرح للتكتيك والخطط بالتفصيل قول لي في الكومنتات، وما تنساش بقى اللايك والاشتراك عشان يوصلك كل جديد.